Salam alaikum, Saïd Ben Abdel Idrissi, professeur de jiu-jitsu brésilien, ceinture marron sous le professeur Mohamed Targissi. سعيد كان في الأول محروم من ممارسة الرياضة، الشيء اللي خلاه يتحدى كاع العقبات ويخلي من الرياضة ومن الكوتشينغ هدف اللي يقدر حالياً يحققه. كنت dispensé من الsport pendant plusieurs années. À l'âge de 6 ans, j'ai commencé à prendre des médicaments qui m'ont empêché de faire le sport. حيت قال لك عندي une sorte de maladie في العظام. Du coup ما بديتش الرياضة حتى درت 14 ولا 15 عام. عاد بديت ندير الرياضة. وكان عندي ديما حلم باش ندير الرياضه ديال لي زار مارسيو، ندير شي رياضه اللي باش ندافع على النفس ديالي. 2005 التحقت باللاصال ديال الطرقيسي محمد، وكنت بديت اول رياضه اللي بديت فيها هي الوين تشون، كونغ فو وين تشون. بديت نتريني الوين تشون بوندون واحد 3 سنين تقريبا. في نفس الوقت كنا تنديرو جوجيتسو برازيليان. اونتر هاد جوج رياضات فضلت نبقى نتبع في الجوجيتسو برازيليان. هذيك الاعوام اللي ضيعت ملي كنت صغير رجعتهم من كبرت. كان عندي دابا بلوس نفكر راسي ملي كنت صغير ما كانش يمكن لي ندير الرياضه، باسكو كانت عندي ديك الموتيفاسيون تعطيني الجهه تنقول علاش ضيعت وقتي، دابا تنعطي الماكسيموم. بديت نتريني. في الاول سيتي ديفيسيل حيت كان عندي الخدمه وعندي بزاف ديال لي ريسبونسابيلتي اون باراليل، ولكن تنقول غير امبوسيبل. يعني الواحد الا كان عنده الطموح وكان باغي يوصل لشي حاجه خصو يدير لامبوسيبل باش يوصل. في 2011 خديت اول سانتور، اول حزام ديالي في الجوجيتسو برازيليان هو الحزام الازرق. والحزام الازرق تيبين لك بانك راك خدمتي درتي ترينتي بوندون دي زاني ووصلت لواحد النيفو اللي كان يمكن ليا نحس براسي بان نقدر نشارك في البطولات. في 2013 كنت شاركت في اول بطوله ديال لشبونه، البطوله العالميه في لشبونه. تسمى في النوتاسيون ديالنا حنا بالجوجيتسو سي لوروبيو. كنت شاركت فيها والحمد لله كنت درت بروميير بلاس. J'avais 4 combats à lutter et j'ai lutté et j'ai gagné 4 combats ديالي ودرت première place. J'ai eu la médaille d'or. في 2014 كانت بطولة في روم مفتوحة، وكانت البطولة بالبدلة والبطولة بدون بدلة. كنت نبريباري نورمال، بقات لي تقريبا 2 سيمانات للشامبيونا. في لا بريباراسيون ديالي جو مو سي بليسي في الجنو غوش ديالي اللي ديما عندي بليسي. مشيت الحمد لله و جي بو ديكروشي 2 ميداي دور في البدله وفي بدون بدله. وسا سيتي ان تري غون ديفي بالنسبه لي، حيت كانت 2 سيمين صافي كنت نقول صافي ما نقدرش ندير ديك البطوله، وتمكنت الحمد لله باش نديرها باسكو جي سور باسي هذاك لي دولور و جي سور باسي هذاك لا بليسور. الوغ هذا هو الميساج نحاول نوصل للتلاميذ ديالي، تنحاول نوصل لهم تنقول لهم ديما حاولوا تخرجوا من لا زون دو كونفور ديالكم. فو سو سورباسي في اي تشالنج جاليكم، نون سولمون في التاتامي وفي الحياه اون جينيرال. سعيد شخص طموح وفي نظره اي هدف دارو الانسان بين عينيه يقدر يحققه، وهذا الشيء اللي خلى من سعيد بطل عالمي في رياضه جوجيتسو برازيليان وايضا كوتش متمكن من المجال ديالو. في 2013 هي فاش بديت تنعطي لي كور. وفي الطريقه ديالي باش بديت نعطي لي كور هي خديتها من شويه من عند الاستاذ ديالي. يعني الاستاذ ديالي كان عنده طريقه بيداغوجيك ممتازه باش يعطي لي كور. هذه من جهه. من جهه اخرى كان حتى الدراسه ديالي، انا شي ديبلومي من الاخوين، عندي ديبلوم فينانس اي بيزنس انترناسيونال. J'ai un diplôme des États-Unis en commerce international. كنت ندير des séminaires de comment donner des speeches, comment donner des interviews et tout ça في المسير ديال القرايه ديالي في امريكا ملي كنت نقرا تماك، اللي عنده لا علاقه بالرياضه. ولكن الرياضه راه شي حاجه اللي تديرها كل نهار يعني. والقرايه تقريتي واحد المومون. يعني انا حاولت نجمع هاد لي دو هادو باش من كنت نعطي لي كور تنكون متمكن من داكشي اللي تنعطي، ماشي نجي نهضر نابورت.
الكور ديال اليوم غادي يكون الكور بالكيمونو، واليوم غادي نركز على دي تكنيك اللي غادي يكونوا سبيسيفيك ديال الكومبيتيسيون، حيت عندي واحد لو جروب ديال لي زيليف اللي غادي يمشيو يشاركوا في الاوبن مدريد، غيكون ان شاء الله ل 20 نوفمبر. الوغ منهم وحدين اللي ديجا داروا لي شامبيونا وحدين اللي مازال ما داروهمش. الوغ غادي نحاولوا نركزوا الكور ديال اليوم ان شاء الله على دي تكنيك سبيسيفيك بور هذاك لو شامبيونا ان شاء الله. لو جوجيتسو برازيليان هو مديور كاع لجميع الناس، الاولاد البنات الكبار. الوغ انا عندي واحد جوج بنات لي زيليف ديالي اللي بداو معايا دابا تقريبا شي عامين هما معايا، وفي الاول جاو ما عارفينش شنو هو، بشويه بشويه بداو تيدخلوا معنا تيدخلوا في لو سيستيم دو جو ديال لو جوجيتسو برازيليان وارتاحوا ليه بزاف. وانا تنصح لا فيغيتي تنصح البنات يديروا لو جوجيتسو برازيليان على دوطخ ار مارسيال. علاش؟ حيت اصلا لو جوجيتسو برازيليان 90% ديالو تيتخدم في لو سول وفي لي سيتوياسيون دو سيلف ديفونس ولا دارسيلمون سيكسويل الله يسر الى وقعات في تتكون في دي بوزيسيون اللي هما قراب لي بوزيسيون تنخدموهم حنا في لو سول، تكون على ظهرها، تكون ما عندها حتى شي سلاح في يديها ما تقدرش تدافع. الوغ لو جوجيتسو برازيليان تيعلم البنت باش تعرف كيفاش تجيري هذيك لي سيتوياسيون الصعاب. هذه 3 سنين باش بديت الجوجيتسو برازيليان، وعام قبل كنت كندير لا بوكس تايلانديز. وملي بديت كنتعلم على الفنون الحربيه عرفت بان الجوجيتسو هو احسن رياضه للعيالات ان جينيرال والاشخاص اللي كيعتمدوا على لا تكنيك ماشي على القوه. وعندي واحد الصديقه ديالي سولتها على جوجيتسو برازيليان وقالت لي بان كاين واحد لاصال في دار البيضاء فيها ان شامبيون سميتو سعيد بن عدو ادريسي كيقري فيها. جو كونت ان شاء الله نكمل الجوجيتسو برازيليان سنين اخرى كثيره، حيت قد ما كنزيد قدام كل ما كنلقى راسي خصني بزاف نتعلم حوايج اخرين، حيت هذه الرياضه بحال لي زيشاك ما عمرهم ما كيتقاداو. فيما كتعلم شي حاجه كتعلم حاجه اخرى اللي كتمن عليك هذه الحاجه، دونك دائما كتبقى تزيد قدام فيها. Alors ça fait 4 ans que je pratique le jiu-jitsu brésilien, recueilli par Saïd Ben Haddo Idrissi. بديت معاه dès le départ et à un certain moment où j'en avais vraiment besoin. Alors maître coach Saïd Ben Haddo Idrissi, c'est une personne qui est très très patiente, كيف كتصبر على الناس اللي ما عارفينش، الا ما فهمتيش كيمشي معاك étape par étape. Il nous communique ces techniques parce que عاشهم وباسكو que عرفهم وخدمهم وكيشوف اللي غادي تجيك انت سهل وكيمشي مع كل واحد بالطريقه ديالو اللي غادي يستوعب بها لا تكنيك لو بلو رابيدمون بوسيبل. Je suis un élève de Saïd et j'ai fait des compétitions européennes. Donc j'ai participé à Munich en 2014 et à Lisbonne donc en 2017. Tabarakallah Saïd, c'est quelqu'un de connu dans le domaine, c'est un grand champion. C'est un champion qui a participé sur la scène mondiale et européenne et c'est un champion qui a gagné donc, des titres, donc c'est pour ça qu'on le connaît. Il suffit d'un peu de bouche à oreille au Maroc pour savoir. On a fait sa rencontre et moi j'ai découvert une personne qui m'a appris beaucoup de choses, sur le jiu-jitsu et beaucoup de choses en dehors. Donc ça fait 4 ans et c'est génial. Alors دابا اليوم عندنا لو كور سون كيمونو بنوغي كما تنقولوا ليه.
سون كيمونو بحال اللي قلت تنخدموا ما عندناش الحق نشدوا لي تيسيو، نقدروا نخدموا غير بلو موفمون دو كور. لو نوغي تيتخدم بزاف قريب بزاف الام ام ا. سي بور سا كو حنا باش مره في الشهر اون سيمين بار موا تنخدموا لو نوغي. فوالا لو نوغي لو كور سي ديرول سيت مانيير، تنخدموا في الاول ليشوفمون، من بعد تنديروا لا تكنيك، من بعد لا تكنيك تنديروا لو سبيسيفيك ترينين. عندنا حنا تنسميوه سبيسيفيك ترينين سي كي في لا تكنيك مي افيك بلوس دانتونسيتي، وفي الساعه الاخرانيه تنخدموا لي كومبا لي سبار. دابا انا غادي نخدم لهم اون تكنيك ديال اون تكنيك داتاك دو جامب اللي معروفه بزاف في الام ام ا، اون ابيل سا لو هيل هوك. عندي بزاف ديال الطموحات، عندي بيرسونيلمون عندي الطموحات ديالي انايا، حتى انا مازال انا كومبيتيتور اكتيف، مازال باغي ندير بطولات عالميه واحده اخرين، مازال باغي نمشي نشارك. هذا في الكوتي انا بيرسونيل، مازال ان شاء الله باغي نشارك في الحزام الاسود، هو اللي عندي الحلم ديالي هو نشارك فيه، وان شاء الله نربح شي بطولات مهمين. وفي الكوتي كوتشين يعني الحلم ديالي هو نشوف التلاميذ ديالي كاملين ابطال. الحلم ديالي هو نطلعهم حتى هما ويربحوا لي ميم شامبيون اللي ربحت، ويفوتوني كاع يديروا دوطخ شامبيون. هذا هو الطموح ديالي، وان شاء الله غادي نبقى بحال هكا تنوصل لهذوك التلاميذ ديالي اللي تايق فيهم انايا، ونوصل لهم هذاك الهدف اللي بغاو هما بالكوتشين ديالي بيان سور، وبالكوتشين ديال توت ليكيب ماشي غير انا. يعني عندنا توت لورغانيزاسيون ليكيب ديالنا كاملين بوغ لي بوسي باش ان شاء الله يحققوا حتى هما الاحلام ديالهم.